صباح الخير يا عرب. يعني الصيف بخصائصه المعروفة لنا جميعا، هل هناك ارتباط يعني بينه وبين التغذية؟ ماذا نأكل خلال الصيف؟ يعني كيف تكون التغذية سليمة وصحية؟ هل هناك أطعمة تناسب هذا الفصل وأطعمة لا تناسبه؟ مثلا يعني أسئلة كثيرة وموضوعات كثيرة تتعلق بهذا الموضوع. معنا الدكتور كريم جمال، مدرب التغذية الصحية وعضو الجمعية المصرية للتغذية. دكتور كريم صباح الخير. صباح الخير. أهلا بيك يا دكتور. يعني هل هذا الصيف أو يعني فصل الصيف أقصد يرتبط بنوعيات معينة تغذية، وما هي التغذية السليمة أو الصحية في فصل الصيف؟ تفضل. طبعا زي ما حضرتك ذكرت ان الصيف السنه دي داخل بشكل شديد شويه، درجات الحراره مرتفعه. وبنلاقي ان في حاجات معينه محتاجينها، جسمنا بيحتاجها في الوقت ده من السنه اكتر من اوقات تانية، عشان خاطر يقدر ان هو يعمل بصحه اكتر ويدينا كل الاحتياجات اللي احنا محتاجينها. نعم. هنلاقي ان اهم حاجه الجسم الانسان بيحتاجها في درجه الحراره العاليه دي في فصل الصيف هي الميه. تمام. وللأسف بنلاحظ إن ناس كتير جدا بتأثر في شرب المية، وده بيأثر على جسمها بشكل سلبي. بتدخل ساعات في حالات من الجفاف، بنلاقي نفسنا مرهقين، بنلاقي نفسنا مش قادرين إن إحنا نتحرك، أو حتى بيجي لنا نوع من الشد العضلي في بعض الأماكن. هم. ودي كلها دلائل على إن عندنا كمية المية في جسمنا ناقصة. نعم. طيب نقدر نعمل إيه عشان خاطر إن نعوض كمية المية دي؟ اولا بنشرب على الاقل 8 كوبايات من الميه يوميا، بنقسمهم طبعا على مدار اليوم. وغير كده وكده كمان ممكن كمان بقى نعتمد على الفواكه والخضروات ذات المحتوى العالي من المياه. زي ايه مثلا؟ زي البطيخ، وزي العنب، وزي التين الشوكي. والحاجات دي من افضل الحاجات اللي احنا ممكن نتناولها خلال فصل الصيف، وده الموسم بتاعها. وخلينا نقول مثلا برضو لو حد بيحاول ان هو ينقذ وزنه او يمشي على نظام دايت صحي، البطيخ والعنب ممكن بيعملوا كسناك او وجبه خفيفه في النص. احسن مثلا من الايس كريم. لو اتحط البطيخ والعنب في الفريزر او في الثلاجه لدرجه التجمد، بيبقى طعمهم جميل جدا كمان بالنسبه للاطفال. وفي نفس الوقت سعراتهم الحراريه قليله، محتواهم من الميه عالي، وغني بالفيتامينات. هم. التين الشوكي متوفر جدا، وده الموسم بتاعه. ملطف للمعده، محسن لحركه الامعاء، وبرضه غني جدا بالفيتامينات. يعني لو ماشيين في الشارع في مره ولقينا نفسنا عطشانين او عايزين ناكل سناك، بدل ما نشرب مياه غازيه او ناخد حاجه فيها فاست فود، لا ممكن ناخد 3 أو 4 ثمرات تين شوكي، هيبقى افضل بكتير جدا. مم. وده هو الموسم بتاعه يعني. تمام. دكتور جمال، دكتور كريم. دكتور كريم، هناك من الأشخاص من يحاولوا تعويض نسبة الأملاح التي تنقص في الجسم خلال موسم الصيف من خلال تناول الأسماك المملحة بكثرة. فهل هناك أساليب مختلفة لتعويض الأملاح المفقودة من الجسم غير الأسماك المملحة؟ طبعا خلينا نقول ان اسماك الاملاح اللي الجسم بيحتاجها مش بس هي ملح الطعام. مم. لان ملح الطعام هو كلورايد الصوديوم. ده نوع واحد من الاملاح، في املاح تانية كتير. وخلينا نقول ان ملح الطعام الزياده ده من اشد الحاجات اللي بتضر الجسم، خصوصا في فصل الصيف. طيب ليه؟ لان الجسم ملح الطعام بيبدا يحبس الميه تحت الجلد ويطلعها من الخلايا، فبالتالي بنشعر بالعطش الدائم، وبندخل الجسم في حاله من الجفاف. والناس اللي بتتناول بكثره اللي هي الاسماك المملحه ممكن بتلاقيها تاني يوم صحت من النوم حاسه ان وشها منفوخ شويه، رجلها منتفخه، بسبب ان الميه محبوسه في الجسم. ده كمان بيؤدي للارهاق والتعب، يعني اضرار كتير جدا مش عايزين ان احنا ندخل ونتعرض ليها. خصوصا كمان ان الاسماك المملحه بطريقه التمليح زي الفسيخ والرنجه والحاجات دي كلها بيبقى فيها بقى اشتراطات صحيه ممكن تكون غايبه شويه، وممكن يكون ليها اضرار لا قدر الله، ممكن تكون جسيمه جدا يعني. إذن البدائل إيه دكتور كريم؟ البدائل نخليها في السي فود، او الاسماك الطبيعيه الفريش. خصوصا ان احنا الفتره دي بنبدا نسافر للمصايف في المدن الساحليه، ودي بيكون فيها الاسماك منتشره جدا وبشكل طازج. بتبقى افضل بكتير جدا من الاسماك المملحه.
وكل ما تكون طازجه كل ما تكون غنيه اكتر بالفيتامينات. خصوصا بقى كمان ان احنا في الشمس ونتعرض للشمس، فالجلد بتاعنا بيتاثر بشكل ما من الشمس، فبنحتاج فيتامينات خصوصا فيتامين A وفيتامين E. ده بيعوض نضاره البشره وبيجدد خلاياها، وده هنلاقيهم الاثنين موجودين في السي فود بالاضافه لبعض الاكلات التانيه. يعني على سبيل المثال فيتامين A ممكن نلاقيه موجود في الجزر، ممكن نلاقيه موجود في الجرجير، ممكن نلاقيه موجود كمان في الكنتالوب، وده من الفواكه برضه الجميله في فصل الصيف، في فصل الصيف اللي يهتم بيها، وكمان نعم. في المانجا، ده موسم المانجا. نعم. فيتامين E ممكن نلاقيه في اللوز او في المكسرات بشكل عام، خصوصا طبعا اللوز. بس طبعا خلي بالنا لان المكسرات كلها على الرغم ان هي مفيده وغنيه باوميجا 3 الا انها بتكون عاليه شويه في السعرات. السبانخ غني بفيتامين E. عندنا برضو الاسماك نفس الموضوع، الاسماك غنيه جدا بفيتامين E. تمام. يعني هو سبحان الله دكتور كريم، يعني من الابداع يعني الالهي الرائع فاكهة الصيف، يعني او الفاكهة المتوفرة في الصيف، يعني كأنها تسد يعني حاجة ملحة بالنسبة للإنسان خلال يعني هذه الفترة الصيفية. فكما تفضلت عن الحرص على التزود من هذه الفاكهة وغيرها والإكثار من السوائل خلال فصل الصيف، ربما يكون هذا يعني شيئا مطلوبا خلال هذه الفترة. فاحنا بنشكرك يا دكتور كريم على هذه المعلومات الطيبة والمفيدة، وإن شاء الله دائما نتواصل معك خلال هذه الفترة. وصباح الخير يا عرب. شكرا لك. شكرا لحضراتكم، وإن شاء الله يكون صيف جميل علينا وعلى كل المستمعين بإذن الله. شكرا جزيلا. تحياتي يا دكتور.